السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. غادي نشارك معكم الطلبيه ديالي اللي وصلتني من شركة فيرونا. شركة فيرونا كتقدم لك فرصة عمل من الدار وفي نفس الوقت كتبيع لكم البرودويات، مكياج، الروايح، برودويات طبية، وفيها حتى les cadeaux وفيها حتى les remises اللي كيكونوا زوينين. المهم انا غنبارطاجي معكم هادشي اللي خديت. هاد الكريم الزرق للالم الظهر والركابي المفاصل، هو طبي. وخديت حتى هاد الماسكارا ديال الارغان كطول الشفار، صراحة ريحه ديالها خفيفة وزوينه. وخديت حتى هاد الكريم الخضر ديال الرجلين، كيرطب الرجلين وكيحيد لهم داك القشرة. وخديت هاد الكريم حتى هو ديال مبيض المنطقة الحساسة، وفيه ديال اليدين وفيه حتى اللوشين ديالو، حتى هو ريحه ديالو خفيفة وزوينه. خديت حتى هاد الريحة، هي صغيرة ولكن زوينة الصراحة، كتبقى هي خفيفة وزوينه. انا ما كيعجبونيش الروايح القاصحين ولا اغلبية قليل اللي كتعجبني شي ريحه، ولكن هذه عجبتني وخفيفة وكتبقى في الحوايج. وطلبت حتى الكتالوج، ما شاء الله عامر برودويات زوين وكل حاجة منظمة بلاصتها زوين. واكيد ال cadeau ديالي اللي صيفطت ليا شركة فيرونا، وشكرا شركة فيرونا. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلام عليكم.